Coucou ميسات، عسلامتكم ميراتي، واش راكم ملاح؟ صحتكم بخير؟ انا بعد ما قهويت البنات درت لهم هذا خبز الدار اللي درتو خبيزات وقطعتو comme croquis اللي جا الله يبارك كيما راكم تشوفوا. بعد ما قهويت قعدت راسي الله الله، رحت درت لهم هنا الفول اللي يحبوا. Mon frère هو اللي جاب لي sachet فول، واش نقول لكم، sachet. وهنا درت le riz هنايا بال vermicelle. هذا ننصحكم تشروه، جاي مفور، جاي كيما ديال اللي يديروه المصريين، يديروه farci محشي. ودرت الحوت في ال four، voilà. وهادو دوازن راني نغسل فيهم ولا عمر في la vaisselle. يا ميسوغات راهي معاونتني بالبزاف، مين داك ندير deux fois الفوق والتحت، الحمد لله يا ربي. راني نعمر بعد ما فطروا. عباكم ما حطيت لكمش parce que اللي يجي يسقي وحده وياكل، وانا كنت الفوق والتحت، ما ماشي انا اللي سقيت لهم. Voilà ميسوغات، هنايا هاد ال rangement spécial تاع détergent، حوايج راكم تعرفوا، هذا panier à linge، وهنايا les sachets poubelle كامل راكم تعرفوا، ما كانش بيت ما عندهاش les rangements هادو. Voilà، هنا راني نعمر في la vaisselle. شوفوا معايا هذاك ال potager كيفاش راهي الحاله. واش نقول لكم، فطروا، اللي يفطر يحط l'assiette ديالو. Heureusement قلت لهم débarrassez تولي la table parce que يخافوا، شافوني بزاف تعبانه. Voilà ميسرات، هادو هنايا la farine، الحليب اللي قلت لكم préparé ت un cake au citron اللي درت له aussi jus citron. وهنا لا كيف عصفورين بحجر واحد، راح ندير لهم واحد شوكولا ب les amandes. هنا l'orage هذا ننصحكم به بزاف شباب، وتانيك les pastilles Finish راهم غاليين، je sais زادو فيهم، mais معليش يسلكوك والله العظيم، غير ينحو عليك التعب يا ميسو. Au lieu تقعدي un bon moment انتي تغسلي في الدوازن، pourquoi pas تشري هذا وتشري la vaisselle، نحي على روحك التعب يا ميسوغات. وهنا بنتي، كيما تقول ماما هذه بنتي، هاي غسلت لي دواز، الله يبارك، شفتوا، الله يبارك ما شاء الله. وهنا بعد ما طيبت لهم الموسكوتشو كيك اللي قلت لكم راح من بعد ندير لهم ديكور شباب. Voilà، هذا ال produit aussi ننصحكم به، même هذا la façon rose. وهنايا يا ميسوغات الكيك ديالي. Voilà، وهذا هو الكيك ديالي، شوفوا الله يبارك ما شاء الله. اللي تقول لي الكيك ديالي شباب، لازم هكذا كيكون مفتوح من الفوق. Voilà ميسوغات، هنا بعد ما غسلت توازن حاشاكم راني راح نسيق نجفف كما يقولوا ناس الغرب، نضرب مسحه الله الله. وهذا هو الكيك ديالي موسكوتشو اللي راح من بعد نديكوري. هنا راني نجبد في الحليب باش ن préparer لهم قهوة العصر. هادو هما les amandes اللي قلت لكم درت بيهم كيك موسكوتشو. وهنا بعد ما حطيت لهم الكيك معجون الحليب، وراني دايرة ال presse راهي تطلع الله يبارك. Voilà ميسيوغات، كان هذا هو ال vlog الصباحي ديالي، وشوفوا لي جا ما شاء الله، جا واحد الموسكوتشو، واحد الكيك ما شاء الله يا ميسيوغات. شوفوا لي من الداخل الله يبارك، شهيتكم في الجنة يا العميرات. تهلاو لي في روحتكم، نحبكم بزاف، ما تنساونيش ب j'aime و abonner و commentaire شباب. نحبكم، سلام.